بيبدأ الفيلم مع واحد كوري اسمه يونج وهو مخطوف على كرسي وحواليه 3 من عصابة فلبينية. بعدها واحد منهم بيروح يتكلم في الموبايل مع رئيسه اللي طلب منه يخطف يونج، وبيقول له إن المهمة كانت سهلة ويونج استسلم بسهولة وما طلعش محترف زي ما هو حذره منه، وبيديله عنوان المخزن علشان يجيله وبيقول له إنه مستنيه علشان يسلمه يونج وياخد فلوسه. لكن قبل ما يخلص المكالمة بيقدر يونج إنه يفك نفسه وبيضرب الحارس اللي كان قريب منه، وبعدها بيهجم على الاتنين التانيين وبيضربهم بالمفك على دماغهم وبيخلص عليهم. ولما بيوصل للرئيس ومعاه باقي أفراد العصابة للمخزن بيتصدم لما بيشوف جثث رجالته مقتولين ومرميين على الأرض ويونج مش موجود قدامه، وبيخاف وبيحاول يهرب. لكن فجأة بيتقفل باب المخزن عليهم لدرجة إنه قطع رقبة واحد منهم، فبينهار الاتنين التانيين وبيفضلوا يضربوا نار بالمسدس في كل حتة بهستيريا لحد الرصاص ما بيخلص منهم. وفجأة بيرمي يونج فاس على راس واحد منهم وبيقتله، وبيضرب نار بالمسدس في ايد رئيسهم وبيقطع له صوابعه، وبيفضل رئيسهم يزحف ناحية الباب وهو بيصرخ من الألم. لكن بيظهر يونج من وراه وهو ماسك المسدس وبيضربه في رجله، وبيترعب منه المجرم وبيترجاه ما يقتلوش، وبيقول له انه هيرجع له فلوسه وبيزحف ناحيته علشان يبوس رجله. لكن يونج بيتعصب علشان لمس الحذاء بتاعه وبيضربه في ايده، وبيروح يلبس بالطو علشان البدلة بتاعته ما تتبهدلش، وبيمسك مباراة ملاكمة والجماهير بتهتف باسم الطفل، وبيكون يونج موجود وبيتفرج. وبيكسب المباراة واحد اسمه ماركو ولقبه كوبينو، وده علشان نصه كوري ونصه فلبيني. ولما بتخلص المباراة بيروح ماركو يغسل وشه من الدم وبياخد فلوس الرهان من صاحب النادي اللي بيتريق عليه هو ورجالته. لكن ماركو ما بيهتمش وبيخرج من المكان وبيجري في الشارع تحت المطر لحد ما بيوصل للبيت، وبيكون عايش مع أمه المريضة وبيطمن عليها إذا كانت لسه بتتنفس، لأن باين عليها إنها تعبانة وما بتقدرش تتحرك، وبيقعد ياكل وهو باصص عليها وهي نايمة وصعبانة عليه. وتاني يوم بيروح دار أيتام للأطفال الكوبينو وبيتكلم مع المدير وبيقول له إن أمه محتاجة عملية ضروري، وإنه بيلعب ملاكمة وبيستحمل الضرب والألم علشانها، ولازم يعرف مكان أبوه علشان يساعده في تكاليف العملية. وبيديله فلوس وبيطلب منه يأجر حد يدور على أبوه في كوريا لحد ما يلاقيه، وبيسيبه وبيمشي. بعدها بيروح يقعد في حانة وبيدفع فلوس رهان على ماتش كورة، وبيستغرب العامل وبيقول له إن نسبة فوزهم ضعيفة، لكن ماركو بيصمم على رأيه. بعدها بيظهر واحد اسمه ديفيد وبيقول له إنه كان مراهن عليه في مباراة الملاكمة وأعجب بمهارته وقوته، وبيطلب مساعدته في سرقة محل مجوهرات، وبيطمنه إن دوره بسيط وكل اللي عليه يقطع الكهرباء ويشتت الحراس وهيديله نسبة 10% من الفلوس. لكن ماركو بيكون رافض لأنه خايف يتقبض عليه، بس بيفضل ديفيد يلح عليه ويقول له إنه بالفلوس دي هيقدر يعمل العملية لأمه. لكن ماركو ما بيردش عليه وبيسيبه وبيخرج. وبالليل بيكون قاعد في البيت وبتجيله رسالة على موبايله إن الفريق اللي راهن عليه خسر وكل فلوسه راحت، فطبعا بيتضايق وما بيلاقيش قدامه حل غير انه يشارك في سرقة محل المجوهرات. وبيبعت رسالة لديفيد وبيروح يقابله وبيديله ديفيد مسدس وبيشرح له دوره في العملية، وبيطلب منه يفصل الكهرباء عن المحل ويلهي الحراس لحد ما هو يدخل. وبينزل ماركو من العربية وهو متوتر وبيبص حواليه، ولما بيوصل للمكان وبيحاول يكسر القفل بيحس بحد هيضربه من ظهره، لكنه بيتفادى الضربة وبتظهر من وراه عصابة فلبينية عددهم كبير ومعاهم أسلحة وبيهجموا عليه. وبيحاول ماركو يدافع عن نفسه وبيتخانق معاهم لحد ما بينجح انه يضرب عدد كبير منهم، بس أعدادهم بتكون كبيرة فبيضطر انه يطلع المسدس ويهددهم بيه وبيحذر انه هيقتل اي حد يقرب منه، لكنه بيتفاجئ ان مفيهوش رصاص وبيعرف ان ديفيد ضحك عليه فبيرمي المسدس وبيحاول يهرب منهم، لكنهم بيفضلوا يجروا وراه. وبيشوف ديفيد وهو بيشاور له من العربية وبيسيبه وبيهرب، وبيعرف انه متفق معاهم. وبيجري ماركو على الطريق من غير ما ياخد باله، وهنا بتخبطه عربية وبتنزل منها بنت كورية اسمها يون وبتطمن عليه، وبتخاف العصابة من البنت وبيهربوا علشان ما تتعرفش عليهم. وبتعتذر يون لماركو وبتصمم تاخده للمستشفى علشان يتعمل له فحص شامل، فبيوافق علشان يهرب من العصابة. وتاني يوم بتزوره يون وبتقوله ان الفحوصات سليمة وما عندوش اي كسور، وبتديله ظرف فيه فلوس تعويض عن الإصابة اللي هي تسببت
بيتثبت فيها، وبياخدها ماركو وبيتكلم معاها، وبتستغرب يون إنه بيتكلم كوري كويس، وبتستنتج إنه كوبينو، لكن ماركو بيتضايق وبيسيبها وبيمشي. بعدها بيجيله اتصال من مدير دار الأيتام، وماركو بيعرف منه إن أبوه كان بيدور عليه، وبيقوله إنه خد عنوانه وهيروح له. بعدها بنشوف يونج وهو بيشرب كولا وبيبص على عربية فخمة وبينزل منها ناس أغنياء، والناس دي بتدخل بيت ماركو وبيعرفوا واحد بنفسه إنه محامي أبوه، وبيقول له إن أبوه تعبان ومقدرش يجي، وبيديله المحامي ظرف فيه جواز سفر وهوية جديدة، وبيقول له إن أبوه مستنيه في كوريا وإنه لازم يسافر لوحده في أسرع وقت، وبيطمنه إن في ممرضة هتقعد مع أمه وهتخلي بالها منها. وبيكون ماركو قلقان ومش عايز يسيب أمه، لكن المحامي بيقول له إن ده لمصلحتها، لأنه بمجرد ما هيوصل كوريا أبوه هيدفع تكاليف عملية أمه لأنه راجل غني. ومن الناحية التانية في كوريا بنشوف هان أخو ماركو من الأب وهو بيقرأ أخبار بتتكلم عن الشركة بتاعته وإنها بتقوم بغسيل الأموال، وبيجيله اتصال من المحامي بيطمنه إنه أقنع ماركو وهيركب أول طيارة لكوريا. ولما بيقفل المكالمة بيتكلم معاه المساعد بتاعه اللي بيطمنه إنه اتفق مع رئيس الجريدة اللي كاتبه الخبر ده إنه هيمسح الأخبار دي مقابل إنهم يعملوا إعلانات عندهم. بعدها بيروح هان عند أبوه اللي بيكون نايم على السرير ومتركب في جسمه أجهزة وباين عليه التعب، وبيقول له هان إنه بعت يجيب أخوه الصغير من الفلبين وبيطلب منه يستحمل شوية لحد ما يوصل وينقذ حياته. وبنرجع لماركو وهو راكب الطيارة وبيتفرج على فيلم لوحده لأن كل اللي حواليه نايمين، وفجأة بيظهر يونج وبيقرب منه وهو بيضحك وبيقعد على الكرسي اللي جنبه، وبيستغرب ماركو وبيسأله انت مين؟ فبيقول له يونج اعتبرني صديقك، وبيديله نصيحة وإنه لما يوصل كوريا يتكلم إنجليزي وما يقولش لحد إنه كوبينو. لكن ماركو بيتعصب وبيقوله إنه مش محتاج أصدقاء، فبيضحك يونج وبيقول له أنت ساذج وأكيد ما تعرفش السبب الحقيقي ورا سفرك لكوريا، وإن هما بالسهولة دي خلصوا إجراءاتك بمنتهى السرعة. وهنا بتيجي المضيفة وبتطلب من يونج يرجع مكانه، لكنه قبل ما يمشي بيهمس في ودن ماركو وبيقول له حاجة خلته مصدوم ومستغرب. بعدها بيوصلوا لمطار كوريا وبيتكلم المحامي مع واحدة في الموبايل وبيسألها عملت ايه في المهمة اللي طلبها منها، وبتطمنه البنت انها نفذت المطلوب ومسحت كل الآثار اللي تثبت انهم كانوا في الفلبين. وبنشوف جثة ديفيد والممرضة وهم مقتولين، وبنلاحظ ان ام ماركو اختفت من على السرير، وبيتضح لنا ان البنت اللي عملت كل ده هي يون اللي كانت خبطت ماركو بالعربية، وبتكون شايفاهم من بعيد وقاعد معاها بنت صغيرة بتبص على ماركو. ولما بيخرج ماركو من المطار بيلاقي عربية مستنياه وبيركبها وبتاخده وبتمشي. بعدها بنشوف هان مع رجالته في غابة مقطوعة وبيكون خاطف اتنين وبينزلهم من العربية وهم مربوطين، وبيتضح انهم المساعد بتاعه ورئيس الجريدة اللي كتبت عنه اخبار عن غسيل الاموال، وبيقول لهم انه عارف المؤامرة اللي عملوها عليه، وبيوري لهم صور ليهم مع بنات في حانة، وبيعرفهم انه بعتها لعائلاتهم ونشرها على النت وفضحهم في كل حتة، وان كل الناس هتصدق انهم هربوا معاهم ومحدش هيدور عليهم. وبيقتل رئيس الجريدة بالسلاح اللي معاه، وبينهار المساعد بتاعه وبيطلب منه يسامحه، وبيقول له انه بقاله 20 سنة شغال مع ابوه ودي اول غلطة يعملها. فبيضحك هان وبيقول انه هيديله فرصة اخيرة، وبيفك الحبل اللي مربوط بيه وبيقول له انه هيعد لحد 3 ولو قدر يوصل للغابة هيسيبه عايش. لكن المساعد بيخاف وبيجري على طول وبيضربه هان بالسلاح وبيقتله وبيؤمر رجالته انهم يتخلصوا من الجثث. بعد كده بيوصل مجموعة دكاترة مسؤولين عن حالة أبوه وبيبلغهم هان يستعدوا علشان العملية وبيسيبهم وبيمشي. أما ماركو فبيكون في العربية ومعاه 4 حراس، وفجأة بتظهر عربية جنبهم وبيكون اللي راكب فيها يونج واللي بيشاور لماركو علشان يلبس حزام الأمان، وبيضحك للسواق وفجأة بيضربه بالمسدس وبتتقلب بيهم العربية، وبينزل يونج وبيخلص على المحامي وباقي الحراس. وساعتها بيحس ماركو بالدوخة وبيغمى عليه وبيحلم انه في غابة لوحده وفي واحدة بتنادي عليه، وبيصحى مفزوع ولما بيفوق بيخرج من العربية وبيلاقي كل اللي فيها مقتول، وبيشوف يونج قدامه وهو ماسك مسدس وبيضحك وبيقول له أهلا يا صديقي. وبيفتكر ماركو الكلام اللي يونج همس بيه في ودنه في الطيارة وقال له انه هيموت، فبيخاف وبيجري في الغابة، وبيفضل يونج يضرب عليه بالمسدس، لكن ماركو بيهرب منه وبيطلع على الطريق.
وبيفضل يونج يطارده بالعربية وهو بيضحك، ولما بيقرب منه بيضطر ماركو انه ينط من على الكوبري وكان هيعمل حادثة، لكنه بيفضل عايش. هو بينط يونج وراه وبيفضل يطارده جوه نفق وهو بيضحك، وكان قرب يمسكه لكن فجأة الجو بيمطر، فبيضطر يونج يقف تحت النفق علشان البدلة بتاعته، وبيفضل يعدل شعره في المراية وهو بيصفر. بعدها رجالة هان بيلاقوا العربية في الغابة وفيها جثة المحامي وماركو مش موجود، ولما بيعرف هان ان ماركو اختفى بيتعصب وبيطلب من رجالته تستعد علشان هيتحركوا، وبيروح عند ابوه وبيقول له يستحمل، وبيوعده انه هيجيب اخوه الصغير باي تمن، وبتدخل الدكاترة علشان ياخدوا بالهم منه. بعدها ماركو بيكون ماشي في الشوارع وهو تايه ومش عارف يروح فين، وبيتصل بالرقم اللي مكتوب على كارت المحامي، فبترد عليه يون وبتقول له يفضل مكانه وهي هتيجي تاخده. لكن فجأة بيظهر يونج بالعربية وهو برضه بيضحك، وبيخاف ماركو وبيحاول يهرب منه وبيدخل شارع ضيق، فبيضطر يونج يخرج من العربية ويجري وراه، وبيفضل ينادي عليه ويقول له مش هتقدر تهرب مني، وبيطارده من فوق البيوت لحد ما بيحاصره وبيقف قدامه وبيهدده بالمسدس، فبيستسلم ماركو وبيرفع ايديه، وفجأة بيضربه بالبوكس في وشه وبيهرب منه وبيجري. ولما بيطلع على الطريق بتظهر قدامه عربية فيها بنت، فبيركب فيها وبيهرب من المكان. هو بيكون ماركو مصدوم ومش فاهم حاجة، ولما بتقلع عيون النضارة بيعرف انها اللي خبطته بالعربية قبل كده، وبتقول له يون انه هيفهم كل حاجة قبل ما يموت. وبيقابله في الطريق عربية هان ورجالته، فبيتصدم هان لما بيشوف ماركو معاها وبيتصل بيها وبيطلب منها تسلمه ماركو والا هيقتلها، لكنها بترفض. فبيتعصب هان وبيأمر رجالته يطاردوها، وبيجروا ورا بعض ب5 عربيات لكنها بتلف على الطريق وبتغير اتجاهها، وبيظهر يونج بعربيته بيطاردها هو كمان، وبيدخلوا في طريق ضيق وبتظهر قدامه عربية نقل وكان هيعمل حادثة لكنه بيتفاداها في الوقت المناسب، وبتقدر يون انها تهرب منه وبتدخل الغابة، وبيطلب منها ماركو تفهمه ايه اللي بيحصل، وبتشرح له يون ان ابوه من اغنى رجال الاعمال في كوريا وعنده شركات كبيرة بتضم مستشفيات وجامعات واملاك تانية كتير، لكنه عنده مرض خطير في قلبه، ولو مات مراته وبنته شيا هيورثوا كل حاجة وياخدوا الفلوس. علشان كده اخوه عايزه علشان ينقذ ابوه ويعمل له جراحة وينقل قلبه، وبعدها يمضيه على تنازل وياخد الاملاك دي لنفسه. فبيتصدم ماركو من اللي سمعه وما بيكونش مستوعب انه جه كوريا علشان ياخدوا قلبه ويموت. وفجأة بتحط يون المسدس على راسه وبتعتذر له وبتقول له انها مضطرة تقتله علشان شيا دفعت لها فلوس، لكن فجأة بيظهر يونج وبيخبط عربيتهم من ورا، وبيستغل ماركو الفرصة وبيخرج من العربية وبيجري ناحية الغابة، وبتفضل يون تضرب عليه بالمسدس لكنها بتفشل انها تقتله، وبتضرب على يونج لكنه بيستخبى ورا العربية. ولما بتغير خزنة السلاح بيجي يونج من وراها وبيحط المسدس على راسها وبيقتلها، وبيخرج ماركو من الغابة وهو بيعرج وبيطلع على الطريق، لكن لسوء حظه بيظهر اخوه ورجالته وبيحاصروه بالعربيات وبياخدوه معاهم، وبيوصلوا للقصر بتاع ابوه، وهناك بيقابلوا شيا اللي بتكون متعصبة علشان ماركو لسه عايش، وبتدخل تفتح صندوق وبتطلع منه مسدس. وفي الوقت ده بنشوف مدير دار الايتام وهو في المستشفى ومعاه ام ماركو، وبيحاول يتصل بيه لكن رقمه بيكون مغلق. بعدها هان بياخد ماركو لأوضة ابوه وبيجبره يتصور معاه سيلفي، وبيقول له ان دي اخر صورة ليك قبل ما تموت، وبيؤمر رجالته يكتفوه وبيديله حقنة مخدر، وبتبدأ الدكاترة تعمل العملية وبيحطوا ماركو على الأجهزة، وبيعرف هان ان العملية هتاخد وقت، فبيدخل اوضته ياخد شاور وهو مبسوط وبيغني. بعدها ماركو بيحلم بنفس الكابوس وانه موجود في غابة وحد بينادي عليه، فبيفوق من المخدر وبيتصدم الدكتور وبيطلب من الممرض انه يديله حقنة مخدر تاني علشان يكملوا العملية، لكن فجأة الممرض بيقتل الدكاترة وبيقفل الباب وبيقتل الحراس اللي جوه بسهولة، وبيكون باين عليه انه محترف. ولما بيقلع الكمامة بيتضح انه يونج، وبيصحي ماركو وهو بيضحك وبيقول له انه صاحبه وجاي علشان ينقذه، وبيلبسه هدوم علشان يهرب معاه، لكن ماركو بيروح يقف قدام ابوه وبيتكلم معاه وهو بيعيط وبيقول له ازاي اب يقدر يعمل كده في ابنه. ولما بيعرف هان باللي حصل بيجمع كل رجالته وبيروح بالاسلحه قدام اوضه العمليات، وبيقول لرجالته انه عايز ماركو حي علشان العمليه، وبيخرج يونج من الاوضه وهو حاطط المسدس على راس ماركو، وبيطلب من هان 10 مليون دولار والا هيقتله.
يقتله، وبيحاول هان يقلل المبلغ وبيقول انه هيدفع له 5، لكن يونج بيرفض وبيصمم على المبلغ كامل. وفجأة بتظهر شيا وهي ماسكة مسدس وبتحاول تقتل ماركو، لكن يونج بيشد ماركو وبيدخلوا الأوضة وبيفضل يضرب في رجالة هان بالمسدس، وهم كمان بيضربوا عليه لحد هان ما بيؤمر رجالته انهم يوقفوا ضرب. وبياخد يونج رصاصة في رجله وبيتفاجئ إن أبو مارك اتصاب بطلقة، ولما بيعرف هان بيتعصب وبيقتحم الأوضة هو ورجالته، لكن يونج مش بيخاف وبيكون حاطط مسدس على راس ماركو ومسدس على راس أبوه، وبيهدده لو محولوش الفلوس على حسابه البنكي هيقتلهم هما الاتنين. فبيضطر هان يوافق وبينزل سلاحه وبياخد رقم حساب يونج وبيتصل بالبنك علشان يحول عليه الفلوس. بعدها بتيجي ليونج رسالة من البنك إن العملية تمت، وبينزل المسدس وبيسلمهم ماركو وبيقول له ما يخافش وإنه مش هيموت النهاردة، وبيستعد علشان يمشي. لكن هان ورجالته بيرفعوا عليه الأسلحة وبيقول له أنا مش زعلان على الفلوس، لكن مستحيل أسيبك عايش بعد اللي أنت عملته، لأن ده هيبقى عيب في حقي ومحدش هيعمل لي حساب بعد كده. فبيضحك يونج وبيقول له أنا محترف ومحدش هيقدر عليا، وبينادي على ماركو بصوت عالي وبيقول له ينزل على الأرض. وفجأة بياخد السلاح من إيد هان وبيبدأ يضرب في رجالته وبيقتل فيهم واحد ورا التاني، وكان سريع لدرجة إن محدش استوعب اللي بيحصل. وبيتصاب هان وبيقع على الأرض وبيفضل يزحف علشان يستخبى من ضرب النار، وبيكمل يونج ضرب في رجالته بالأسلحة وبالأجهزة اللي في الأوضة ومحدش بيقدر عليه، وبينجح إنه يقتل عدد كبير منهم. وبيفضل هان يزحف لحد ما بياخد سلاح وبيوجهه ناحية يونج وبيحاول يقتله، لكنه بيفشل انه يصيبه. هو بيمسك يونج السلاح وبيضربه بيه وبيوقعه على الارض، وبيكمل ضرب في رجالته لحد ما بيخلص عليهم كلهم. وبيتصدم هان من اللي بيحصل وبيفضل يزحف لحد ما قعد على الكنبه وبيتكلم مع يونج وبيعترف انه فعلا محترف. وبعدهم على طول هان كمان بيموت. بعدها بيظهر ماركو وهو مصدوم ومش مستوعب اللي بيحصل، وبيخرج هو ويونج من الأوضة، لكنهم بيقابلوا شيا اللي بتهددهم بالمسدس وبتكون عايزة تقتل ماركو. وبيقول لها يونج إن أبوها مات وهي فعلا ورثت كل حاجة، لكنها مش بتصدقه وبتقول إن ممكن ماركو يرجع ويطالب بحقه في الورث. فبيتعصب ماركو وبيضربها بالقلم وبيقول لها إنه مش مهتم بفلوسها وإنه كان بيدور على أبوه علشان عايز يبقى عنده عيلة، لكن شيا مش بتقتنع بكلامه وبتطلب من يونج إنه يقتل ماركو وهتدفع له اللي هو عايزه. فبيضحك يونج وبيقول لها ماركو مش أخوكي ولا من العيلة أصلا. وهنا بيتصدموا من كلامه وبيبدأ يونج يحكي إن كل دي كانت خطة هو عاملها، وكان متفق مع مدير دار الأيتام علشان يفهم ماركو إن أبوه بيدور عليه، وخدع يون وفهمها إن ماركو هو اللي بتدور عليه، وعشان كده يون خبطته بالعربية علشان تاخده للمستشفى وتعمله تحليل DNA. ووقتها يونج كان عامل حسابه ومتفق مع الدكتور وزور النتيجة علشان يقنعها إن ماركو يبقى أخو هان. فبيتعصب ماركو من اللي سمعه وبيهجم على يونج وبيقول له ازاي تعمل كده وانت ما تعرفش انا مريت بايه في حياتي. لكن يونج بيضحك وبيقول له انا حاسس بيك لان انا كمان كوبينو، وبيقول له ان بالفلوس دي هيقدر يعمل العمليه لامه وكمان يساعد الاطفال اللي في دار الايتام. وبيفضل يكح وينزل دم من بقه، وبيتضح ان يونج عمل كل ده علشان عنده مرض خطير وهيموت قريب. وبيتفاجئ ماركو بكلامه وبيخرج معاه من البيت وبيركبوا العربية، وبيطلب منه يونج انه يسوق علشان رجله مصابة، وبيروحوا للمطار. وبعد اسبوع بنشوف دار الايتام وهي بتتجدد بالفلوس اللي خدوها من هان، وكمان بيفتحوا مدرسة علشان الايتام يكملوا تعليمهم. وبنشوف ماركو وهو في المستشفى بعد ما امه عملت العملية وشكلها بدأ يتحسن. هو بيروح له يونج وبيتأسف له على اللي عمله وبيقول له انه لو عايز يدور على ابوه الحقيقي هو هيساعده، لكن ماركو بيرفض وبيقول انه ما بقاش عايز يعرف مين ابوه، وبيسأله اذا كان متابع مع دكتور علشان مرضه. فبيقول له يونج انه بيروح لواحد بيديله حبوب بتخفف عنه الألم لكن سعرها غالي. هو بيطلب من ماركو يبدأ حياة جديدة بالفلوس اللي خدها ويبطل لعب ملاكمة على مراهنات، وبيمديله ايده علشان يسلم عليه قبل ما يموت. لكن ماركو بيضحك وبيقول له يبطل يتكلم كأنه صديقه، وبينصحه يروح لدكتور مختص. وفي آخر الفيلم بنشوف يونج وهو قاعد مع دكتور أجنبي وبيعرف منه إنه مش هيموت ولا حاجة، وإن المرض اللي عنده بسيط ويقدر يتعالج منه، وإن الحبوب اللي بياخدها دي مجرد فيتامينات. وبيتفاجئ يونج من كلامه وبيفضل يضحك كالعادة لأنه كان فاكر نفسه محترف، وفي الآخر اتنصب عليه. وبكده بيكون خلص فيلم النهاردة.